بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الانهيرتنس. معنى الانهيرتنس بالعربي يعني الوراثة. طب موضوع الوراثة موضوع جدا سهل ومهم، بس بده تركيز شوي معه. في المثال الظاهر عندك على الشاشة في عندك H2 محمد باراجراف layer CSS. هسه أنا في ملف الستايل قلت له في البادي بدي الكلر يكون جرين والفونت فاميلي سيرف. ركز لي بفكرة البادي. هسه داخل البادي راح يكون في عندنا كل العناصر اللي راح نكتبها داخل الصفحة، زي ايش مثلا؟ زي ال H1 ال H2 الباراجراف السكشن الديف، يعني كل شيء علمتك اياه سابقا راح ينكتب دائما داخل البادي. انا بحكي له اي شيء داخل البادي يكون لونه اخضر والفونت فاميلي له سيرف. اتوقع لحد الان مفهومه، وهذا راح يصير طلع كيف محمد والنيم CSS راح يصير لونهم اخضر، يعني انا قلت له اي شيء داخل البادي خلي لونه اخضر وخلي نوع الخط سيرف. بعد هيك ظهر عندي ال H2 حكى هون كلر اورنج. شو اللي راح يصير هسه؟ اللي راح يصير انه راح يصير ال H2 لونه اورنج. هتقول لي هاي عباره عن اولويه بريورتيز علمتنا في المحاضرات السابقه. بحكي لك لا. ليه؟ لانه احنا هون انت في عندك element selector، صح؟ اللي هو كان الخيار الثاني في الاولويه. وبتذكر حكيت لك دائما بناخذ اخر ستايل لما يكون من نفس الاليمنت، يعني لو كان عندك H2 وكمان H2 ساعتها بناخذ اخر H2. اما هون انت في عندك body وفي عندك H2 والثنتين نفس الاولويه، فيعني فكره الاولويه مش شغاله هون. طب شو اللي شغال؟ هي الوراثه. هتقول لي الموضوع حسه كبير ووجعة راس. بقول لك اصبر معي، اعطيك مثال عشان تفهم القصه وفكرتها. اعتبر البادي هو الاب، واعتبر العناصر زي مثلا H2 باراجراف علمتك اياهم كلهم سابقات هم عباره عن اطفال، وحرفيا هذا الصحيح. لانه مين الاب؟ البادي هو المسؤول، وخلينا نحكي هو الحاويه او هو اللي بيحتوي العناصر كلها، فبنحكي عنه الاب. واللي جوا البادي بنحكي عنهم الاطفال. مش حكينا هسه البادي اب، صح؟ فالاب راح اشترى مثلا مصاصتين لونهم ايش؟ لونهم اخضر، لانه كم طفل هسه احنا عندنا في الصفحه؟ اثنين، H2 باراجراف بس. فاشترى مصاصتين خضر واعطاهم للباراجراف واعطاهم للH2. الطفل اللي اسمه H2 ما حبش اللون الاخضر، بحبش اللون الاخضر، بده ايش؟ مصاصه باللون الاورنج. مصاصه معناتها خلينا نحكي شيء حلو، تمام؟ هسه انت خليك مكان الاب، في عندك حلين. الحل الاول تحكي له فيش مصاصه اورنج، والحل الثاني تعطيه المصاصه الاورنج. خلينا ناخذ الحل الاول. افرض ما اعطيته مصاصه الاورنج، شو راح يصير ساعتها؟ بكل بساطه يمكن يصير يصيح ويعيط وفي الشارع وجعة راس. الحل الثاني افضل، اعطيه مصاصه الاورنج. المثال شو بيحكي لك؟ انه الاب دائما بعطي خصائص لكل الاطفال، لكن اذا في طفل حب ياخذ خصائص خاصه فيه ساعتها بتنفذ خصائص الطفل. وعشان تتاكد انه كلامي صح انا وظفت لك صوره من الديف تول. شو بتحكي لك؟ انه تم الشطب على الكلر اللي داخل البادي. ليه؟ هي عباره عن الوراثه. وهسه كمان شوي راح اعمل لك تحليل كامل لفكره الديف تول. طب ممكن نعرف هسه شو اللي بيصير لما الاتش 2 يحكي كلر اورنج؟ يصير اوفر رايت. اوفر رايت يعني خلينا نحكي اعاده كتابه. حتقول لي هسه الموضوع طلع شوي صعب وانا مش فاهم، فنعمل ملخص سريع عشان تفهم الفكره من الصفر. الوراثه بيكون في علاقه بين الاب وبين الطفل. طب مين بيكون الاب ومين بيكون الطفل؟ الاب هو اللي بيحتوي عده اطفال بداخله، مش شرط دائما يكون البادي. يعني مثلا انت ممكن تعرف ديف، والديف جواته مثلا H1 H2 وفي عندك باراجراف. هسه مين بيكون الاب؟ برافو عليك، الديف هو الاب، والH1 والH2 والباراجراف هم ايش؟ الاطفال، هم داخل الديف. اتمنى تكون الفكره صارت واضحه. هسه الاب بيقدر يعطي ستايلات لكل الاطفال اللي بداخله بشكل موحد. يعني مثلا خلينا ناخذ نفس المثال حكيته قبل شوي. عندك ديف وجواته H1 H2 باراجراف. بحكي للديف بدي كل العناصر اللي بداخلك، الاطفال اللي بداخلك يكون لونهم مثلا احمر. هسه الباراجراف هو الطفل عنيد، قال لك ما بدي انا اللون الاحمر،
راح كتب كلر جرين، ساعتها حيصير عندك ال H1 وال H2 أحمر، لكن باراجراف شو لونه؟ جرين. طب شو الفايدة من الوراثة؟ الفايدة من الوراثة إني ممكن أنا أعطي ستايل لعدة أطفال مرة واحدة، مع السماح إنه يكون في ستايل خاص في الطفل إذا كتب. يعني إذا الطفل طلب بده ستايل بزبط، بتكون أولوية لمين ساعتها؟ للطفل. طب إذا الطفل ما حط ستايل له، شفت الأب بيورث كل خصائصه للأطفال. هسه بعد كلامي هذا حسيت الموضوع لسه مش واضح؟ عادي جدا، أنا هسه متأكد يعني لو 10% أنت فاهم الموضوع. تعال نطبق الفكرة ككودينج عشان تفهمها 100%، وما تقلق حتكون فاهمها إن شاء الله. أنشأت لك فولدر جديد 22 inheritance الوراثة، في عندك index، في عندنا هنا H2 باراجراف، وعندك an order list فيها HTML و CSS وجافا سكريبت. في الستايل بدي أنادي على البادي وبدي أحكي له يا البادي بدي لو سمحت كل الأطفال اللي بداخلك اللي تطلع معي. هسه في الاندكس البادي هو الأب صح، وكل الأطفال بداخله. طيب جميل، بقول له مثلا نعطي إشي بسيط عشان تفهم الفكرة. كلر مثلا بدي أحكي له ريد، سيف، صاروا كل الأطفال اللي بداخل البادي لونهم أحمر. إجا مثلا باراجراف عنيد، طفل عنيد قال لك والله أنا مش حابب اللون الأحمر، وهي كلر مثلا تير، سيف، وهي عندك صار اللون تير. طب شو اللي صار؟ حتى فاهم، أنا قلت لك إنه الطفل إذا طلب تصميم خاص فيه باخذ تصميمه، بس بدنا نفهمه بشكل أكبر. أكبر لك هسه شوي البراوزر، رايت كليك انسبكت ونشوف القصة شو هي. باجي هسه بضوي أو بختار خلينا نحكي بشكل أصح على محمد هو باراجراف، وعشان أضبط لك الموضوع بشكل أكبر يعني مش منطقة أحط لك إياها باراجراف محمد. باراجراف بدي أحكي له هون لير CSS، هيك أحسن صح؟ تفهم الفكرة 100%. وقف هسه على اللير CSS، انتبه على شغله هون. قال لك الباراجراف كلر تير، وكمان هون كاتب لك باراجراف. طب ايش هاي الباراجراف؟ ايش هاي الباراجراف؟ هسه كل عنصر احنا بننادي عليه هو له ستايل ديفولت. ايش يعني ستايل ديفولت؟ لازم تفهمها. مثلا بكون بعطيه تنسيقات خاصه في الهيدر 1 على سبيل المثال، لما تنادي على الهيدر 1 مش بيكون الخط كبير صح؟ وبيكون مثلا الخط سميك، ها بيكون ستايل ديفولت سوته اللغه بدون تدخل مني. فانا شو حكيت له؟ هاي الستايلات الديفولت اللي سوت لي اياها اللغه. هتحس انك انت مش فاهم ولا واحده فيهم، ليه؟ انه لسه ما اخذناهم، فعادي بس تفهم انه هدول ستايلات ديفولت تنكتب للباراجراف. وانا هون كمان كاتب والله ستايل كلر تير. لو نزلنا شوي لتحت حيقول لك هنا inheritance from body، يعني تم توريثه من البادي. كلر ريد، يعني الكلر ريد هي جايه من الاب، هيك بحكي لك انه الكلر ريد هي جايه من الاب. بس الطفل عنيد شو سوى؟ اعطى ستايل، شو بنحكي له؟ الله يسامحك، فبنشطب مباشره خصائص الاب. اتوقع الفكره صارت واضحه هسه، انه اي خاصيه الاب بعطيها لاطفاله تطبق، ما عندنا مشاكل. اذا الطفل عمل اوفر رايد يعني رجع كتب الخاصيه، بتصير الاولويه للطفل، تنشطه بالوراثه. اعطيك كمان مثال عشان تفهمها بشكل اكبر. نيجي على الستايل، بدي اجي هسه على الان اوردر ليست واحكي له والله شو تحكي له؟ ليست ستايل تايب ونون، عشان ما بدي انا الدوائر. اختفت. ممكن هسه نروح نشوف الان اوردر ليست شو فكرتها. انتبه هنا انه ال اي اللي هي الليست ايتم، هل انا اعطيتها ستايلات؟ لا، بس هي الها ستايلات ديفولت. وضحت؟ هي الها ستايلات ديفولت inheritance from an order list. دقيقة، شو اللي صار؟ انا لما حددت على مين؟ ركز معي. حددت على ال HTML، فانا حرفيا حددت على الليست ايتم. انا حددت حرفيا هون على الليست ايتم. بدي اشوف خصائص الليست ايتم هاي شو فكرتها. بيحكي لي في عندك ستايلات ديفولت ما بتهمنا، بس هي ستايلات ديفولت. وبيقول لك انت تورثت من الان اوردر ليست بالضبط. مين الاب هون؟ ارجع اسال حالك السؤال، مين الاب؟ الاب هو الان اوردر ليست. ومين الاطفال اللي بداخله؟ الليست ايتم الثلاث. يا عيني عليك. فبيقول لك انت تورثت من الاب ليست ستايل تايب نل.
بديش دوائر، بديش ستايلات. وإيش تورثت كمان؟ تورثت من البادي اللون الأحمر. وإذا نزلت كمان لتحت هتتحس إنه في شغلة، موضوع كبر. أنت بتتورث من الاشتمال، وهذا موضوع كبير. يعني فيها خصائص خاصة في الاشتمال. شايف الاشتمال هون؟ مش قلنا هاي الأب؟ هتقولي والله عجبتني. شوف معي هسه هاي الأب، هذا الأب الكبير، لأنه الاشتمال بداخلها الهيد وبداخلها البادي. فلو سألتك مين الأب الكبير في القصة هاي كلها هتقول لي الاشتمال. برافو عليك. طيب اللغة عاملة ستايلات خاصة في الاشتمال يتم توريثها لكل العناصر. تمام؟ هل مهم اني اعرف هدول الخصائص هسه؟ راح احكي لك لا، هنفهمها لقدام، حتى في المستوى المتقدم مش هسه. يعني شو راح اسوي؟ اللون الاحمر مش عاجبني، بسيطه، بروح على الستايل كلر، مثلا الجرين. ايش بعمل انا هون؟ بقول له اسمع، انا الاب، انا هسه الاب على اطفالي هم الليست ايتم، بدي اياهم الوانهم اخضر. سيف صار لونهم اخضر. طيب ليش؟ هتنتبه انه هسه صار عندك ان اوردر ليست، الكلر اخضر، صح؟ والليست ستايل تايب نل. وتم شطب البادي. ليش تم شطب البادي؟ منطقيا فكر فيها. نرجع هون نطلع شوي على الاندكس. مين بتحس له اولويه؟ البادي ولا ان اوردر ليست؟ يعني هسه ابسط لك الفكره اكثر واكثر. هسه حرفيا لو كنا احنا واقفين عند البادي فهو الاب، هدول كله اطفال. لما اجينا على الان اوردر ليست صار ان اوردر ليست هو الاب لاطفاله اللي هم الليست ايتم. فهسه الليست ايتم مين ابوهم؟ الان اوردر ليست. طب والبادي بالنسبه لهم شو؟ ممكن تحكي زي جده. تمام؟ هسه مين بربي الاطفال؟ الجد ولا الاب؟ الاب، صح؟ بيكون خلينا نحكي الحمل كله على الاب. فحرفيا هون بتصير اولويه للاب. اتمنى اني ما اكون عجبت لك الموضوع. في النهايه في التعليقات اكتب لي كيف شفت الافكار، كانت سهله او لا. اذا كان في التعليقات حسيت انا مش سهل برجع اعيد المحاضره عادي بتبسيط الافكار اكثر من هيك. اتمنى انه تكون الامور كانت سهله وبسيطه. برجع احكي لك فكره الانهيرتنس بكل بساطه. بيكون انت عندك اب، الاب بيعطي خصائصه للاطفال. ممكن يكون في عندك طفل عنيد ما بده ستايلات الاب، بده يعطي ستايلات خاصه فيه. ساعتها تطبق ستايلات الطفل اللي هو طلبها، وباقي الاطفال لا، باخذوا ستايلات الاب. اتمنى تكون الفكره سهله بسيطه، واكون توفقت بطرح الافكار والامثله. ونشوفكم ان شاء الله في المحاضره القادمه، ويعطيكم العافيه.